سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بالف خير وانتم كتشاهدوا هذا la vidéo. هذا بالنسبة للفيديو ديال اليوم، كيف كتشوفوا معايا، مختلف تماما على اللي سبق لي وقدمت معكم في القناة او شاركت معكم. بالنسبة لهذا الفيديو هذا كاقتراح وافكار بمناسبة سيدنا رمضان بالقدوم ديالو ان شاء الله، الله يلحقنا به بالصحة والسلامة والرزق والتيسير يا رب وطول العمر ليكم. بالنسبة لهذه المناسبة كنحتاج جوج جليلبات اللي يكونوا زويونين وانيقين كذلك ومتولين، وكنحيروا في الاختيار بزاف في الثوب وحتى في الخدمة ديالو. وقلت علاش لي ما نشاركش معكم موديلات ديال الراندا اللي سبق لي وخدمتهم وصدقوا لي زويونين وعجبوني بزاف، وكذلك خدمة من غير الراندا، ونتقاسم معكم هاد الافكار. هذا ما كان. هادو بعض من الجليلبات ديالي او الموديلات. صراحة ما شاركتش معكم جميع الموديلات، قلت حتى ننزل la vidéo ولا عجب البنات كفكرة علاش اللي ما نعاودش نصور معكم ونعطيكم افكار اكثر على موديلات وحدين اخرين واللي كيجيو رائعين وكيجيو حتى هما زوينين بزاف. البنات لهاد la vidéo كاقتراح وافكار ليكم، هذا هو الاهم منه. ونمروا باش نتعرفوا على الموديل الاول. بالنسبة للبنات الموديل الاول اللي غنتعرفوا عليه هو هذا اللي غنقربوا لكم باش يبان لكم مزيان. هانتوما كيفاش كيجي. بالنسبة لهاد الخدمة الكوزه بالعش والحبه، صراحة موديل غزال كيجي رائع وزوين بزاف. ضروري غنفتح معكم الجلابه باش تبان لكم واضحة اكثر. هانتوما ونعطيكم حتى افكار اللي تقدروا تقادوهم مع الجليلبات، كيجيو زوينين بزاف. بسم الله. غنقرب معكم الكاميرا باش يبان لينا واضح اكثر. هانتوما الخدمة فين كتجي نص طوق، وتبارك الله راه كتجي هابطة كتجي نازله. وبالنسبة la couleur ديالو راه ياجوري، كيسميو هاد la couleur بالياجوري. صراحة ما عنديش زعما هاد الالوان بزاف، ودرت هاد اللون اللي كيجي حتى هو زوين، والثوب ديالو تويب حتى هو صراحة صدق لي غزال بزاف. هانتوما كيفاش كيجي. بالنسبة لهاد الثوب مليفه كريستال، وكذلك غنشارك معكم حتى les détails ديالو وحتى بعض الافكار اللي تقدري تقادي بهم الجليليبه ديالك وتطلع لك متوله وزلومه. هذه الهبطه اللي كتجي فيه. هانتوما سمحوا لي راه كانوا عندي معلقين جلالب ولقيتهم مكمشين ما عرفتش علاش. هانتوما كيفاش كيجي الخدمة ديالو. وهذه كفكرة صراحة درتها في الجلابه. هانتوما درت مع هاد الشبيكه هذه اللي كتجي على هاد الشكل هذا، واللي كيشوفها كيسحاب ليه واش ملبسه كاملة من التحت، وهي لا ما ملبساش. خديت الشبيكه اللي غنشاركها معكم ونقول لكم الشكل ديالها كيفاش كيجي، وكذلك حتى اخر جلابه ودرت ليها هاد الشبيكه هذه. صراحة عطاتها واحد الرونق غزال وجات زوين بزاف، والموديل عطاها بزاف صراحة. اللي كيشوفها تيقول لي واش ملبسه كاملة. وكذلك هادو الدريس ديالها ديال الكميمات. بالنسبة لهاد الدريس هذا تيقولوا ليه الزهاقه، وكتجي فيها الخدمة حتى هكا كتجي بهذا الشكل هذا في اللبسه. صراحة موديل رائع وزوين بزاف. ما غنطويهاش، غنحطها غير حدايا باش نشارك معكم الشبيكه اللي ذكرت معكم. هانتوما الشبيكه ديالها اللي دايرة ليها من التحت كتجي بهاد الحجيرات هادو وبهاد الخدمة هادي. كنتمنى تكون واضحة لكم مزيان. وهادو الكميمات ديالها اللي كيجيو على هاد الشكل هذا. بالنسبة لهاد الشبيكه جابادور، كتجي جابادور ولصقت ليها داك الثوب من التحت باش كتجي هابطة وكيجيو الكمام خارجين على الجلابه. اللي كيشوفها كيسحب ليه ملبسه، كيبان العنق تحت الجلابه ديال هاد الشبيكه مع فيها هاد الصديفه هادي، هاد العقيدة هكا مخدومة حتى هي، وكتجي جلابه من فوقها والشبيكه كتبان من التحت، والكميمات حتى هما كيبانوا من الكمام ديال الجلابه. وهذاك اللعيبة ديال هاد الشبيكه هذه اللي كتجي كما شاركت معكم هابطة، كتجي بحال ملبسه. وكذلك هذه غير كافكار البنات اللي تقدروا تخرجوا بها جلابه غزاله ومتوله وكذلك انيقه. هانتوما كيفاش كتجي. هذه هي الشبيكه كتجي رائعة. شارك معكم كذلك البنات الفولار. كاينه السيدة صراحة اللي كتحير، كتجي حتى للفولار وما كتعرفش تختارو، كتطلع جلابه تبارك الله انيقه ومتوله، وكتجي حتى للفولار وما كتعرفش تختار، كتصدق داك الخدمة وداك التاويل ديال الجلابه ما كيبانش مع الفولار. دائما البنات فين ما نبغيو ناخذ الفولار نشوفوا اللون اللي قريب للجلابه ديالنا واللي غيواتيها اكثر. هذا هو la couleur اللي اختاريت مع الجلابه ديالي، صراحة رائع وكيجي معاها زوين بزاف. وشكون شكر العروسة؟ ما خالتها جالسة كنشكر في راسي زعما راه كيجي زوين بزاف. المهم شكر راسو عاد داز من هنا. ونمروا باش نتعرفوا على الموديل الموالي. هانتوما كيف كتشوفوا معايا، هذه هي الخدمة ديالو، كيجي على هذا الشكل هذا. بالنسبة لهاد الخدمة الكوزه بالعقيق الزمرد صراحة كيجي رائع وكيجي زوين بزاف. كاين الخدمة حتى لداخل باش يبان لكم، وجاية فيها هاد الهبطه هادي على هاد الشكل هذا ديال الراندا حتى لتحت. وهذا الكميمات او الدريس كيجي على هذا الشكل هذا. بالنسبة للبنات لواحد الفكرة بالنسبة للعقيق كيف كتشوفوا معايا، هذا العقيق اللي مخدوم هنا الزمرد هو اللي كيجي زوين وكيطلع حتى الخدمة وكيبين الخدمة نقية ومتوله. كاينه السيدة اللي ما كتعرفش كتمشي عند الخياط او عند السيدة اللي كتخدم لها الراندا وما كتهدرش معاها في العقيق حيت ما عارفاش. هذه غير كفكرة البنات، حيت انا راه سبق لي وما كنتش عارفه وخديت افكار من عند البنات اللي تبارك الله في هذا الميدان هذا وكيتقنوه مزيان وكيفهموا فيه. هذه غير كفكرة بغيت نتقاسمها معكم. كاين واحد العقيق اللي هو كيجي بلاستيكي وتيسحب لك واش عقيق زوين، اما هذا كيبقى يتقشر une fois كتسبني الجلابه كيبدا يطير. كيف كتعرفوا البنات منين تبغيو تختاروا الموديل الجلابه ديالكم او التكشيطه او القميص اي حاجة غتخدموا قولوا لهم عقيق الزمرد. هانتوما كيفاش كيبقى يبان كيبري على هذا الشكل هذا. نتمنى تكون الفكرة واضحة لكم ويكونوا هاد الافكار وهاد الاقتراحات يعجبوكم بزاف، والفيديو كامل ان شاء الله يعجبكم. بالنسبة لهاد الجليليبه هذه وكذلك الشوشيه. كاينه السيدة اللي ما كتبغيش الشوشيه وكاينه اللي بالنسبة للشوشيه صراحة كتجي زوينة، كتجي همويه كتكمل لينا الجليليبه. وهذه هي الفولاره البنات اللي كملت بها الجليليبه ديالي، كتجي على هذا الشكل هذا، قريبه للخدمة ما بعيداش بزاف كيف كتشوفوا. ودائما نعرفوا كيفاش نختاروا الفولار ديالنا، صراحة مهمة. كاينه السيدة اللي كتقول لك صافي الجلابه راه تبارك الله طالعه زوينة وبموديل رائع، فولار ما نحيرش معاه. بعض المرات كتلقاي راسك كتحيري في الفولار اكثر ما كتحيري في الجلابه. انا بعدا نهار كنبغي نمشي نشري الفولار خاصني نهار عاد باش نلقى داكشي اللي بغيت باش نواتي الجلابه ديالي وطلع ليا تبارك الله على الشكل اللي بغيت. واكيد حنا تبارك الله عليكم متولات وغزالات ومع الصبيبيط ديالها او الصنيديله اللي كتكملي به والفولار والصبيبيط، وكيفاش نتوما غزالات تبارك الله كتجي اللبسه انيقه ورائعة وزوينه بزاف. هذه كفكرة البنات. باش نتعرفوا على الموديل الموالي كذلك، هذا هو الموديل. هذا ماشي راندا، ولكن اللي كيشوفها عندي كيسحب ليه واش راندا. صراحة الخدمة تبارك الله متقونه على حقها وطريقها. هذا البنات البرشمان حتى هو كيطلع رائع، والسيد اللي غادي يتقنوا لك واللي غيخدموا لك مزيان كيطلع زوين بزاف. بالنسبة لهذا الموديل هذا كيف ذكرت معكم البرشمان، la couleur ديال الجلابه في البناني على هذا الشكل هكا، والتويب حتى هو صدق ليا صراحة زوين بزاف، مليفه غزاله صراحة ونازل الثوب ما كتلقايش معاه اشكال نهائيا. وها نتوما كيفاش كيجي، كنتمنى يكون واضح لكم اكثر. هانتوما كيجي على هذا الشكل هذا. صراحة في الاول منين بغيت نخدمو ما زعمتش عليه وما زعمتش حتى على اللون، mais منين تخدم وطلع صراحة جا رائع، وكتكملي اللبسه ديالو كيف ذكرت معاكم الفولار وصبيبيط او صنيديل اللي غتلبسي معاه. كيجي على هذا الشكل هذا في الهبطه. هانتوما كيفاش كيجي نازل حتى لتحت، صراحة كيجي رائع وكيجي زوين بزاف. هذا كفكرة للبرشمان، صراحة فيه موديلات رائعين، خاصكم غير السيد اللي غيتقنوا وتكون خدمته نقية وزوينه. وكذلك الشويشيه حتى هي في البناني. وهادو الكميمات السفيفه اللي كاينه هنا كتجي على هذا الشكل هذا. وبالنسبة للفولار قديت مع هاد الفولار هادي، كيف كنقول لكم دائما ما خاصناش نهربوا على la couleur اللي عندنا في الجلابه، وما نديروش شي حاجة مغلوقه بزاف، ما امكن تكون مفتوحة على اللون ديالنا واللي غتواتي حتى الوجه ديالنا وتجي معاه. ماشي ضروري نلقى مثلا الفولار ونقول لا صافي هذه اللي بغيت راه جات مع الجلابه، non، خاصنا نشوفوا حتى الفولار اللي غتجي حتى مع ال visage ديالنا. هذه هي اللي اختاريت كنت معاه، وواتاتو صراحة مع الخدمة. وكذلك ملي كتكملي اللبسه ديالها كتجي رائعة وكتجي انيقه بزاف. بالنسبة للموديل الموالي البنات اللي هو جليليبه ملبسه اللي كتجي رائعة وكتجي زوينة بزاف. هانتوما هذه ماشي راندا، وانما الخدمة ديالها تبارك الله غزاله ومتقونه. كنتمنى تكون واضحة لكم اكثر. نقرب لكم الكاميرا باش تبان لكم مزيان. هانتوما كيفاش كتجي على هذا الشكل هذا، وكتجي حتى لهنا وكتجي مفتوحة حيتاش ملبسه عندها الجوهرة ديالها من التحت اللي غنشاركها حتى هي معاكم. ممكن دير واحد البروش اللي كتجي هنا كتجي زوينة بزاف هاد الحلة ديال العنق. وبالنسبة للثوب هذا مليفه اللي هي زوينة صراحة، ما كتحبب ما حتى شي حاجة. وخديتها بهاد الطريزات هادو déjà كاينين في الثوب، كتجي صراحة رائعة وكتجي زوينة بزاف في اللبسه. هانتوما الخدمة ديالها كتجي بالنسبة لهاد الطرزه هادي كتجي هابطة حتى لتحت، وهانتوما الخدمة ديالها كيفاش جاية السفيفه دايرة عليها كاملة من التحت، كتجي على هاد الشكل هذا. بالنسبة للخدمة نقربها لكم. هانتوما كيفاش كتجي. وكذلك نشارك الكميمات ديالها اللي كيجيو على هذا الشكل هذا. وهذا القب حتى هو اللي كيجي مخدوم هكا. وهاد الشوشيه هذه صراحة زوينة بزاف، حتى بالنسبة للبنات اللي كيبغيو يديروا جليلبات ملبسين، الا عرفتي كيفاش تطلعيهم وتوليهم صراحة كيجيو رائعين وكيجيو فنين بزاف. هانتوما البنات هذه هي الخدمة ديالها، وكتجي محلولة كيف ذكرت معاكم. هانتوما كتجي محلولة حد هنا وكتبقى مفتوحة وانتي لابسه الجوهرة من التحت. هي جوهره البنات اللي كتجي من التحت صراحة كتجي رائعة وكتجي زوينة. بالنسبة للجلابه كتجي مفتوحة حد لهنا وكتجي جلابه هابطة، خدمتها على هاد الطريقة هذه. وبالنسبة للبنات الفصاله او الخياطة ديما اختاروا الخياط اللي كترتاحوا ليه، ما يخسرش لكم حويجاتكم اللي كتكونوا شارينهم بواحد العشق صراحة، ويجي خياط ويخسر لك يا اما الفصاله يا اما الخياطة كتقولي ليه هذا الموديل وكيصدق داير لك موديل واحد اخر. دائما اختاروا الخياط المناسب او الخياطة المناسبة اللي كتعاملوا معاها وكتثيقوا فيهم مزيان. هانتوما الكميمات ديالو كيجيو على هذا الشكل هذا. وهذا ال col حتى هو صراحة بالنسبة لهاد الجليليبه ملي كتكملي ليها اللبسه ديالها بالصبيبيط وال sac والفولاره ديالها ومنين كتقاديها وتوليها كتجي انيقه في اللبسه وكتجي زوينة بزاف. هانتوما الجوهرة ديالها كي دايرة، محطة باش تبان معكم مزيان. وكذلك هذه هي الفولار اللي دخلت ليهم، foulard simple. ما بغيتش صراحة نهرب على la couleur، ما بغيتش ندير شي لون اللي ما غيواتيش ليا الجلابه وتصدق ما بايناش مزيان. درت foulard uni، ما درتهاش كاع مزوقه، وفي هاد la couleur هذا صراحة اللي كتجي معاه رائعة وكتجي زويونه. وكذلك الصبيبيط اللي غيواتيها وال sac ديالها. كان هذا هو الموديل من غير الراندا اللي شاركت معاكم، وهذيك البناني اللي في البرشمان، وكذلك هذه صراحة كتجي رائعة وكتجي زوينة بزاف. وكذلك عندي هذه الجوهرة اللي كتجي بهذه الخدمة هذه خفيفة، وبالنسبة لهذه الخدمة بالكروشي حتى هو كيجي زوين، كروشي بالعقيق. هذه الجوهرة هذه هانتوما la couleur ديالها كيفاش كيجي، وحتى التويب ديالها زوين بزاف، صدق ليا غزال. بالنسبة للكروشي حتى هو صراحة كيطلع وكيجي زوين في اللبسه. هانتوما هذا ال col ديالها كيجي على هذا الشكل هذا، وكذلك الكميمات اللي كيجيو هكا حتى هما كيجيو فيهم هاد العقيق. نوريها لكم كيفاش كتجي. هانتوما البنات هكا كتجي هابطة حتى لتحت، وكتجي فيها هاد الفتيحه هادي. بالنسبة للبنات اللي كيبغيو يخدموا الكروشي هذا غير كفكرة وصافي. بالنسبة للبنات اللي كيحيروا في الموديلات، هذا الموديل هذا كيجي خفيف ما كيجيش مشارجي، كاينين الموديلات بزاف، فضلت انني ندير غير هذا خفيف وما يجيش عامر بزاف. ودرت مع هاد الفولار هادي اللي فيها البيض وفيها هاد la couleur هذا ديال العقيق، وهاد ال rose هذا اللي صراحة حتى هي واتاتها في اللبسه وكتجي زوينة بزاف. وكذلك البنات هاد الجوهرة هذه اللي كتجي زوينة حتى هي خدمتها بالراندا بالالوان، هانتوما كيف كتجي. درتها خفيفة ما درتش الراندا ثقيلة، وكتجي حتى هي نص طوق، وفيها الراندا في الهبطه ديالها اللي خفيفة كتجي هابطة حتى لتحت، وفيها هاد الفتيحه هذه اللي مخدومة حتى هي على هاد الطريقة هكا. بالنسبة لهاد الموديل كيجي خفيف ما كيجيش ثقيل بزاف. هادو الكميمات ديالها كيف كتشوفوا معايا. وبالنسبة للثوب ها هو التويب اللي درت. دائما البنات بالنسبة للثوب الجوهرة او جلابه او الثوب اللي غتخدموا يكون شي حاجة اللي زوينة اللي يبقى لكم زعما ما يتحببش، وفي نفس الوقت يكون الثوب زوين. كيف بغيت نوصل لكم يكون الثوب زوين. وهكا كتجي، هذا هو الموديل ديالها. وكذلك دخلت مع هاد الفولار هادي اللي مشات مع ما عرفتش علاش كتبان في هاد la couleur بحال الازرق، هي راه خضراء وراه في الخضر، الخدمة في الخضيضر، ما عرفتش علاش بانت في هاد la couleur هادي، واش غير مع الضو واقيلا. المهم الخدمة في ال saumon وفي خضيضر بارد عطاني هاد la couleur هذا، ما عرفتش. وكذلك البنات هاد الجبادور هادي اللي الجوهرة ديالها في البيض وخدمتها بالكرونه، صراحة حتى هي طلعت زوينة بزاف. هانتوما كيفاش كتجي هذه الخدمة اللي درت لها، كتجي على هذا الشكل هذا. هانتوما نتمنى تكون واضحة لكم. قلت لكم كتجي غير مصاصيه جابادور. وهادو كيف وريتكم الكميمات ديالها، حتى هادي بالعقيق هانتوما. هذه هي الخدمة ديالها. وكذلك هذا السريويل ديالها اللي كيجي مخدوم من التحت، كيجي على هذا الشكل هذا. وهذه الفولار اللي دخلت معاها حتى هي في نفس la couleur في ال grenat حتى هي. وحتى هذا الموديل صراحة كيطلع زوين. هانتوما الموديل كي داير. كنتمنى تكونوا خديتوا فكرة وعجبوكم حتى نتوما هاد الاقتراحات هادو. بغيت نشارك معكم البنات واحد الجلابه نيت عندي مخدومة غير بالرانده، صراحة خفيفة ما ثقيلاش بزاف. درتها خفيفة حيتاش سخونة ديال البرد ومبغيتش نتقلها. غنشارك معكم كيفاش كتجي غير خفيفة وصافي. هانتوما كيفاش كتجي، بلاتي نحلها معكم. هانتوما كي قلت لكم الثوب راه سخون كيجي على هذا الشكل هذا. درتها خفيفة بهاد الرانده هكا على هذا الشكل هذا، كتجي نازله حتى لتحت بهاد الضفيره هذه. صراحة حتى هي كتجي في اللبسه زوينة ملي كتكملي لها اللبسه ديالها مع ال foulard و les bottes، كتجي غزاله صراحة. هما الضفيره ديالها كي كتجي، وهذه الخديمه ديالها. كتجي على هذا الشكل هذا. وهذه الفولار اللي دخلت معاها. ما بعيداش بزاف، المهم قريبه لها غاده في la couleur ديال الجلابه. وكان غنخلي لكم البنات بعض الصور ديال الموديلات اللي غتلقاوهم في la vidéo، صراحة عجبوني بزاف وقلت نشاركهم معكم. موديلات الرانداج ديال جليلبات، قفيطنات، المهم تاخذوا افكار وصافي. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم والاقتراح والافكار ديالو، وشكرا لكم بزاف على المتابعة. وبالنسبة الى بغيتوني نزيد نشارك معكم بحال هاد الموديلات هادو ونتقاسم معكم الافكار ديالهم، علاش لا، مرحبا وخليوها ليا في التعاليق. مع السلامة ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.